بسم الله الرحمن الرحيم. فإني وعزتك من النادمين، وإن كان الاستغفار من الخطيئة حقا فإني لك من المستغفرين. لك العتبى حتى ترضى إلهي. إلهي بقدرتك علي تب علي، وبحلمك أني اعفو عني، وبعلمك بي ارفق بي. إلهي إلهي أنت الذي فتحت لعبادك بابا إلى عصبك، سميته التوبة، فقلت توبوا إلى الله توبة نصوحا. فما عذر من أغفل دخول الباب بعد فتحه. إلهي إلهي إن كان قبح الذنب من عبدك فليحسن العفو من عندك. إلهي نام أنا بأول من أصاب فصبت عليه وتعرض لمعروفك فجدت علي. يا مجيب المضطر، يا مجيب المضطر، يا كاشف الضر، يا عظيم البر، يا عليما بما في السر، يا جميل السر. استشفعتم بجودك وكرمك إلهي، وتوسلتم بجنوبك وترحمك لديك، فاستجب دعائي ولا تخيب فيك رجائي. وتقبل توبتي
وكفر خطيئتي بمنك ورحمتك يا أرحم الراحمين.